شابه ذلك. هنا اكو توصيات عندنا احنا، اكيد كلتنا هسه احنا نعمل كعناصر امنيين في سبيل خدمة الزوار. نعم ان شاء الله. صح؟ يعني انا كعنصر امني كمنتسب، وهنا الاخوة اللي متواجدين، ايه لازم يكون اكو فد حلقة توصل بيناتنا على مود احنا لا سمح الله اذا صار شيء احنا نتلاشاه كلتنا سويه. okay، يعني مثلا هنا اكو قوات امنية، لازم انه يكون اكو فد علاقة بين ابو الموكب وبين القوات الامنية على مود انت يكون معرف، انت تكون معرف له، هو وهو يكون معرف. بالضبط، لان تعرف هسه شلون ما نقول العناصر الارهابية جاي يسوون كل شيء، يجوز يلبس الزي العسكري هو ويا سمح الله يسوي فد عمل ارهابي. انت من راح تشوفه هذا حتى لو يكون لابس سي يعني العفو زي عسكري لكن هو غير معرف، انت راح يكون اكو غير. اكو توصيات حول موضوع الدراجات النارية، نتمنى انه حتى لو انتم عندكم دراجة خاصة تكون داخل فرع على مود، لان احنا شو نقول؟ نقول بالضبط، نقول انه شيء احنا نسويه صح على مود المقابلنا ايضا نسويه. هنا اكو عندنا احنا ارقام تليفونات، احنا قسم محاربة الشائعات، واجبنا هنا يم تمثال السعدون، اي شيء تسمعون خبر كاذب او اشاعة حول حزام ناسف او عبوة ناسفة نتمنى تتواصلون ويانا، ارقام تليفوناتنا كلها فعاله 24 ساعة. صار هسه انطيك كارت، اعطيني كارت بلا زحمة. اذا واحد حكى اشاعة اللزم. بالضبط، اللزم اخليه يمي اذا لزمه. اكيد انت تتصل بينا تقول يابا تم ترويج او اذا سمعت اشاعة. اي يعني سواء واحد اشاعة اللزم. احنا ان شاء الله كل يقول لك اتصالك وياي، يقول لك اتصالك وياي. نتعاون احنا كل.